السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نديرو تيوريم دي فالور انترميديير. في لا فيديو اللي فات درنا ليماج ان انترفال بار اون فونكسيون كونتينيو، وفي لا فيديو ان شاء الله الجاي غادي نديرو البرانسيب دو لا ميثود دو ديكوتومي. دابا غنرجعو للتي في اي اللي هي تيوريم دي فالور انترميديير. قبل ما ندوز معكم لا بروبوزيسيون تبعوا معايا هنايا. يعني هنا غناخد واحد الروبير مزيان، وغناخد واحد الانترفال ابي في المثال ا بي وغناخد واحد المنحنى تاع الدالة اف على داك الانترفال ابي. نسيبوزيو بان المنحنى داير بحال هكا، هذه هي ليماج تاع ا. سيبوزي بان المنحنى داير بحال هكا. هذا مثال صافي. إذن هذا هو الانترفال ا بي. وهذا هو ديال بالزرق. نفترضوا هذا هو المنحنى تاع واحد الدالة اف اللي هو سي دو اف. اذا انتبهوا معنا. اذا غنمشي هنا نحدد اف دو ا. اذا عندي هذه هي ا. باش نحدد اف دو ا كنمشي نرسم واحد المستقيم كيوازي محور لاكس تاع لي زوردوني، وكنجي كنلقى هذه هي اف دو ا. وبالنسبه لاف دو بي غنمشي لهاد البوان هادي، كنمشي كنرسم واحد الباراليل مع لاكس دي زوردوني كيتقاطع مع السي اف هادي. غنمشي لهاد النقطه وغنسقطها. اذا هادي هي اف دو بي. مزيان، لاحظوا معايا. اذا اول حاجه كتلاحظوا بان خديت واحد الفونكسيون اللي هي كونتيني. الا رديتو البال هاد الفونكسيون هادي راها مستمره غير متقطعه. اذا الا رديتو البال هاد لا فونكسيون هاد السي اف هذا، السي اف كيدير المنحنى تاع الدال اف. الا لاحظتو راه مستمر ماشي متقطع، ما متقطعش هنا. اذا هذا هو النوسيون تاع الكونتينيتي. اذا هنا راه خدينا واحد لا فونكسيون اف اللي هي كونتينيو على الانترفال ا بي. مزيان. اذا تبعوا معايا هنايا. غنمشي ناخد واحد لامدا، واحد العدد محصور بين ا و اف دو ا و اف دو بي. اذا سوا واحد لامدا. هاد لامدا هذا غيال. مالو غيال. غناخدو بين اف دو ا و اف دو بي. اذا غيال كومبري اونتر اف دو ا و اف دو بي. مزيان. ناخدو في المثال اف دو ا، ناخدوها هنا. ناخد لامدا، ناخد شي اخر، ناخد لامدا في المثال هنا. خافين ناخد في المثال لامدا هنا. هذه هي لامدا. هاد الغيال هذا كلكم خذو فيما عجبك. اش كتلاحظوا هنايا؟ دابا شنو غندير؟ غنمشي نرسم واحد اللين ولا واحد الدروات اللي كيمر من هنا. وصلت لهاد النقطه هذه مع السي اف. غنمشي غندير لها اسقاط على لاكس دي زابسيس. مزيان. اذا اش كتلاحظوا هنا؟ خديت واحد لامدا ان ريال كومبري اونتر اف دو ا و اف دو بي. ها هو الا رديتو البال هاد لامدا راه محصوره بين اف دو ا و اف دو بي. اش كتلاحظوا؟ كاين واحد العدد. اش كتلاحظوا هنا؟ كاين واحد سي نسميه في المثال هنا سي. اش كتلاحظوا؟ كتلاحظوا بانه il existe واحد سي ابارتيان. فين كاين داك السي؟ الا رديتو البال هاد السي فين كاين؟ راه كاين في الانترفال ابي. تيلك هو شنو؟ اشنو هي الصوره تاع السي؟ انا نفترضوا بغيت نحدد الصوره تاع السي بحال قبيله كيما درت بالنسبه لاو بي. غنمشي نرسم واحد اللين كيوازي لاكس تاع لي زوردوني اللي هو هذا. حنا رسمناه هنا. وغنمشي نشوف التقاطع مع
مع سي اف. من بعد ملي غنلقى غندير ليها واحد البروجيكسيون باراليلمون مع لاكس تاع لي زابسيس، غنلقى لامدا. اذا اش كتلاحظوا هنا؟ اشنا هي الصوره تاع السي، اشنا هي ليماج تاع السي بار لا فونكسيون اف هي لامدا. مزيان. نمشي ناخذ واحد الحاله اخرى. دابا هنا خديت لامدا هنا، انتبهوا معايا. غنمشي ناخذ في المثل لامدا هنا، ناخذ شي ستيل اخر ناخذ هذا، نمشي ناخذ واحد لامدا هنايا. هنا راه قلت هنا سوا لامدا ان ريال، زعما خذوا فيما عجبك. الا كان لامدا هنايا صافي، اشنو غندير؟ غنمشي نرسم واحد اللين كيوازي محور لاكس تاع لي زابسيس. ها هو. وغنشوف التقاطع تاعو مع سي دو اف، مع هذا المنحنى اللي بالزرق. اذا شحال كاين من نقطه التقاطع تمايا؟ كاينين 3، كاينه هذه، كاينه هذه. هادو هما نقط التقاطع. هذوك نقط التقاطع كل وحده درت ليها بروجيكسيون باراليلمون مع لاكس تاع لي زوردوني. غنلقى في المثال هنا سي 1 وهنا سي 2 وهنا نسميها سي 3. اذا اش كتلاحظوا هنا؟ كتلاحظوا بانه il existe، نكتبها بون فرونسي، il existe au moins اشنو؟ واحد سي ابارتيان واخ حيد هادشي. اش كتلاحظوا هنايا؟ بانه كاين واحد il existe اشنو؟ سي 1 والسي 2 والسي 3 ابارتيان لهادو كاملين. السي 1 والسي 2 فين كاينين؟ كاينين في الانترفال ابي، كاينين في داك الانترفال اللي درت بالاحمر ابي. تلكو اشنو؟ اش كتلاحظوا هنايا؟ تلكو اشنا هي اف تاع السي 1؟ اشنا هي اف تاع السي 1؟ اذا غنمشي نفترض مازال ما عرفتش انا اف تاع السي 1. اذا باش نعرف اف تاع السي 1 غنرسم كيوازي محور الاراتيب كيتقاطع من الصفر وغنلقاه هي لامدا. وشنو هي اف تاع السي 2؟ اف تاع السي 2 بنفس الطريقه غنرسم مستقيم كيوازي محور كيمر من السي 2 وكيوازي محور لاكس تاع لي زوردوني، غيتقاطع لنا مع السي اف هنا وغنسقط غنلقى هي لامدا نيت. وشنو هي اف تاع السي 3؟ غنمشي غنرسم عاوتاني مستقيم دروات كيمر من السي 3 وكيوازي محور الاراتيب كيتقاطع مع المنحنى هنا وغنسقط غنلقى عاوتاني هي لامدا. اذا قولوا لي شنو كتلاحظوا هنايا؟ شنو كتلاحظوا؟ كتلاحظوا بانه الا كانت واحد الفونكسيون كونتينيو على واحد الانترفال ابي. صافي تبعوا معايا دابا في لا بروبوزيسيون، تبعوا معايا هنا في لا بروبوزيسيون. اش كنلاحظوا؟ اذا خلاصه فهادشي كامل اش كنلاحظوا؟ بان بوغ توت لامدا كيف ما بغى يكون. قبيله رديت البال خديت لامدا هنا، واحد الوقيته خديتها هنا. هادشي اللي غنقول لكم صحيح، حط لامدا فيما عجبك، عاد تكون محصوره بين اف دو ا و اف دو بي. اذا بوغ توت لامدا كومبري اونتر اف دو ا اف دو بي. اشنو هو الشرط بعدا الاولاني؟ هو خصها تكون اف، هادشي اللي غندير بالحمر، هو خصها تكون اف مالها كونتينيو سور ابي. هذا هو الشرط الاولاني، خص يكون هذا الشرط هذا ضروري. دابا نفترضوا اون فا سيبوزي كو اف كونتينيو سور لانترفال فيرمي ابي. مزيان. اشنو كتقول لنا لا بروبوزيسيون؟ كتقول لنا بان بوغ توت لامدا كومبري اونتر اف دو ا و اف دو بي اشنو راه il existe. اشنو كنقراو هادي؟ كنقراوها il existe au moins، وهادي il existe un unique ولا صافي. هنا il existe un unique وهنا il existe au moins. ردوا بال هنايا قبيله شحال لقينا من هنا من existe. هنا لقينا السي 1 والسي 2 والسي 3، وهنا شحال لقينا في الحاله الاولى؟ لقينا غير واحد. داكشي علاش قلنا il existe. هنا il existe au moins، يقدر يكون واحد. هاد الحلول هادو، هاد السي 1 والسي 2، هاد لي زيليمون اللي كيحقوا لنا ليماج تاعهم كتساوي لامدا، يقدر يكون واحد يقدر يكونوا بزاف. داكشي علاش كنقولوا il existe au moins.
هذا الرمز هذا اش كيتقرا il existe au moins، يوجد على الاقل واحد، يقدر يكون واحد يقدر يكونوا بزاف. وهذه كتقول لك il existe عنصر واحد. هذا ملي كنجيو على كلام التعجب كنقراوها il existe عنصر واحد. هذا الشيء اللي كنقول لكم هنا اشنو كاين، يقدر يكون واحد، وفي هذه الحاله كاينين شحال؟ كاينين ثلاثه. دونك il existe على الاقل واحد. المهم هنا راه كاين واحد وهنا راه كاينين ثلاثه، المهم على الاقل راه كاين واحد. دونك il existe au moins على الاقل il existe اشنو واحد سي شنو appartenant à l'intervalle AB appartenant à l'intervalle AB tel que اشنو tel que if تاع سي كتساوي لامدا. هاد الشيء هذه هي تيوريم تاع لي فالور انترميديير. اش كتقول لنا التيوريم تاع لي فالور انترميديير؟ الا كانت واحد الاف كونتيني سور لانترفال ا بي، ضروري من هاد الشرط هذا لا كونتينيتي ضروري. اشنو كتقول لنا التيوريم تاع لي فالور انترميديير؟ كتقول لنا بان عندك واحد الفونكسيون كونتيني سور واحد لانترفال ا بي. الوغ اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بان pour toute lambda محصور بين f de a و f de b. pour toute lambda compris entre f de a et f de b. رديتو البال معايا هنايا؟ الا خدينا واحد لا فونكسيون كونتيني، اشنو كتقول لنا التيوريم تاع لي فالور انترميديير؟ بان خذ لامدا فيما عجبك، خذ اي عدد فيما عجبك هنايا بين اف دو ا و اف دو بي. راه ضروري غادي تلقى il existe au moins واحد سي في ا بي في لانترفال فيرمي ا بي تيركوي اف دو سي تيغالا لامدا. نعاود الا باقي ما فهمتوش. تيوريم تاع لي فالور انترميديير، تيوريم دي فالور انترميديير تي في. شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا بان سي اف ايت اون فونكسيون كونتيني سور واحد لانترفال ا بي. اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بوغ توت لامدا كيف ما بغى يكون لامدا محصور بين اف دو ا و اف دو بي. انا بوغ توت لامدا كومبري اونتر اف دو ا و اف دو بي. شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا بانه il va exister au moins واحد سي، ضروري غنلقاو واحد العدد سي محصور بين اف دو ا، محصور بين A ou B à partir de l'intervalle AB tel que شنو tel que if تاع داك السي كيساوي داك لامدا اللي خديتي بوغ توت. تبعوا معايا دابا في لا بروبوزيسيون. اذا هادشي اللي قلت لكم هو هذا الشيء اللي كاين اللي فوق هنا. اشنو قالوا لنا؟ دوطخ تيرم بطريقه اخرى. اذا هادشي بطريقه، هادشي غادي نعبروا عليه بطريقه اخرى. يقدروا نقولوا بان si f est une fonction continue sur l'intervalle AB, alors شنو if du x égale à lambda. اشنو هي هادي؟ هادي راها ايكواسيون. هادي ايكواسيون لانكوني فيها هو x. صافي هادي ايكواسيون. انا شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا التيوريم تاع لي فالور انترميديير هادشي، ولا بطريقه اخرى هي نفسها غير بطريقه اخرى. كتقول لنا بان هاد ليكواسيون if du x égale lambda هادشي pour toute lambda compris entre f de a et f de b. هنا f de x égale à lambda، بحيث لامدا خذو فيما عجبك محصور بين f de a et f de b. بطريقه اخرى اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بان هاد ليكواسيون هادي اللي المجهول فيها هو x، لانكوني هنايا هو x. اشنو ادمي اشنو قلنا هنا؟ il existe واحد سي تيل كو اف دي سي ايكال لامدا. كتقول لنا بان هاد المعادله هادي راه اشنو قلنا هنا؟ il existe au moins. دونك هاد المعادله هادي راه ادمي دونك بوغ توت هاد ليكواسيون هادي، هاد ليكواسيون ادمي شنو au moins. داكشي اش قلنا هنا il existe au moins. ادمي au moins une solution فين كاينه السوليسيون هذا؟ طون ا بي. وهادشي بوغ توت لامدا كومبري اونتر اف دو ا و اف دو بي. ندوزو لابليكاسيون. كون معايا هاد شويه. لابليكاسيون شنو كتقول لنا؟
اذا عطاونا سواء في لا فونكسيون ديفيني بار، عطاونا اف دو اكس قلنا ولا قلنا نيشان قلنا اف دو اكس شنو كتساوي اكس على بيسونس 3 موان 3 اكس او كاري. مزيان. اشنو قالوا لنا هنايا؟ قالوا لنا بان اذا مونطرون كو اشنو خصنا نبينو مونطرون كو اشنو il existe au moins واحد سي appartient l'intervalle fermé de 4 tel que اشنو tel que if de c égale à 5. ماشي. اذا غنحاولوا نطبقوا لا بروبوزيسيون. هذيك لا بروبوزيسيون حطينا فيها هذيك هي التيوريم تاع دي فالور انترميديير. يلا تبعوا معايا. اذا نحاولوا نربطوا هادشي مع لا بروبوزيسيون. اذا اول حاجه هذه هي اف دو اكس. مزيان. حنا لقينا اف دو اكس. اشنو باقي خصنا لانترفال ا بي. دوك عندنا لانترفال ا بي هو شنو؟ هو لانترفال دو 4. مزيان. اشنا هي لامدا؟ انا اف دو سي ايكال 5. في لا بروبوزيسيون كاينه اف دو سي ايكال لامدا، دونك لامدا هي 5. دوك دابا شنو خصنا نمونطريو؟ عطاونا هاد الداله هادي، قالوا لنا مونطريو بان راه كاين واحد او موان، هادي كتقرا او موان يوجد على الاقل، يقدر يكون واحد يقدر يكونوا بزاف، المهم ما كيهمناش. المهم حنا كنقلبوا نبينوا بان راه كاين او موان واحد العدد محصور بين جوج وربعه، ما كنعرفوش شحال. المهم راه خصنا نمونطريو بان راه كاين او موان واحد العدد ما عرفناش شحال كيساوي، المهم غيكون محصور بين جوج وربعه، تيلكو الصوره تاعو اف دو سي تيغالا 5. دوك شنو خصنا نمونطريو؟ خصنا نوجدوا ديك الشروط تاع ديك لا بروبوزيسيون. اذا قلنا شنو؟ اذا اول شرط هو خص تكون لا فونكسيون اف كونتيني على هاد الانترفال. دونك قلنا اف مالا اي كونتيني sur juge l'intervalle fermé juge 4. علاش؟ car f est une fonction continue et est une fonction polynomiale. اللي خصكم ديروا في بالكم هي toute fonction polynomiale y continue على اي انترفال كيف ما بغا يكون. اذا car f مالا est une fonction polynomiale. مزيان. احنا سالينا مع لا كونتينيويتي. اشنو خصنا نمونطريو عاوتاني؟ اذا خصنا نمونطريو بان هاد لامدا راه محصوره بين اف دو ا اف دو بي. قلنا اشنو خصنا نمونطريو؟ معنا شنو خصنا نمونطريو؟ خصنا اشنو كتقول لنا التيوريم تاع لي فالور انترميديير؟ بان سي اف في كونتينيو ها هي. اذا حنا دابا جاوبنا على هذه، بقى لنا نمونطريو اشنو كتقول لنا بان بوغ توت لامدا كيف ما بغات تكون لامدا. دونك خصنا نمشيو نبينو ديك لامدا عندنا اللي هي 5، خصنا نبينوها بانها راه محصوره بين اف دو ا و اف دو بي. اذا اول حاجه غنديرو غنمشيو نحسبوا اف دو ا و اف دو بي. اذا قلنا اف تاع شنو هي عندنا هي جوج. اذا فيما لقيت اكس تعوضها بجوج. دوك عطينا جوج على بيسونس ها هي اف دو اكس هي 2 على بيسونس 3 موان 3 فوا 2 على بيسونس 2 تساوي 2 على بيسونس 3 هي 8 وهنا 2 على بيسونس 2 هي 4 3 هي 12 اللي هي شحال؟ اللي هي موان 4. غنمشيو نحسبو عاوتاني اف تاع 4. اف تاع 4 دوكا تعطينا 4 على بيسونس 3 ناقص 3 فوا 4 على بيسونس 2. غنديرو نهزو لاله حاسبه ونحسبو. دونك 4 على بيسونس 3 ها هي مزيان موان 3 فوا شحال؟ فوا 4 على بيسونس 2 تساوي 16. دونك شنو لقينا بان 5 اللي هي لامدا في هذه الحاله ابارتيان اشنو ابارتيان لشنو
الا رديتو البال ناقص 4 و 16 واش بيناتهم كاينه في هذا الانترفال هذا ناقص 4 16 واش كاينه 5 وي اذا دونك 5 شنو ابارتي على شنو الاف تاع لا ابارتي ناقص 4 ناقص 4 16 غنمشي نعوض شنو هي ناقص 4 هي اف تاع 2 وشنو هي 16 هي اف تاع 4 اذا شنو لقينا الشرط الثاني الشرط الاولاني هو تكون كونتيني مزيان اشنو كتقول لنا الشرط الثاني بان كيف ما بغى يكون لامدا محصور بين دابا عندنا لامدا حنا هي 5 كيف ما بغات تكون لامدا محصوره بين اف دو ا و اف دو بي مشينا حسبنا اف دو ا و اف دو بي ولقينا 5 راه لقينا 5 راه محصوره بين اف تاع 2 و اف تاع 4 الوغ شنو كتقول لنا نو دابري اشنو كتقول لنا تي في اي تيوريم تاع لي فالور انترميديير كتقول لنا بان الا كانوا جوج شروط صحاح اشنو الوغ شنو الوغ il existe au moins واحد سي محصور كينتمي للانترفال ا بي تيلكو اف دو سي تيغال هذيك لامدا اللي هي 5 دونك الوغ ولا بار سويت الوغ d'après اشنو تي في اي تيوريم دي فالور انترميديير اشنو صافي اشنو كتقول لي التيوريم تاع لي فالور انترميديير il existe au moins واحد سي ابارتي à l'intervalle fermé juge 4 AB تلكو اشنو تلكو F2 انا دابا نساو هادشي نسحب لكم واش كنقول منها لا اشنو كتقول لنا التيوريم كتقول لنا بان il existe au moins واحد سي هذا ديما ماشي il existe هذا il existe au moins وهذا il existe un unique صافي دونك il existe au moins واحد سي ابارتي لا بي تلكو اف دو سي ايكال لامدا دابا عندنا كنمشي نعوض عوضت الانترفال وعوضت لامدا صافي دونك اف دو سي تلكو ايكال لامدا واشنو لامدا عندنا هي 5 دونك ها حنا جاوبنا دونك هذا الشيء شنو قالت لنا التيوريم هذه بان راه كاين واحد العدد سي محصور بين 2 و 4 الله اعلم شحال كيساوي المهم راه كاين il existe تلكو اف دو سي ايكال لامدا تبعوا معايا قبل ما ندوز لحاجه اخرى اشنو قالوا لنا هنا قالوا لنا مونطريو كو il existe واحد سي ابارتي على شنو لانترفال فيرمي جوج 4 تلكو اف دو سي هادشي اللي قالوا لنا مونطريو نفس السؤال يقدروا يقولوا لنا في نفس السؤال يقدروا يقولوا لنا بان مونطري كو اذا قالوا لنا مونطري هادشي ياك يقدروا يقولوا لنا مونطري كو اشنو l'équation f du x égale à 5 admet au moins une solution dans l'intervalle juge هاد مونطريكو اللي اكزيست يقدروا يقولوا لنا بنفس السؤال يقدروا يقولوا لنا هاد الشيء يقدروا يقولوا لنا بطريقه اخرى ونعاودوا نجاوبوا على نفس غير هنا ملي غتوصل هنا عوض ما تقول اللي اكزيست واحد سي ابارتي غتقول دونك ليكواسيون تعاود تكتب لهم هادشي داكشي اللي طرحوا لك في السؤال اذا يقدروا هاد السؤال هذا يقدروا يطرحوه لنا بثلاثه تاع الطرق يقدروا يقولوا لنا مونطري بان راه كاين واحد سي بحال كيما طرحوا هاد السؤال هنايا ولا يقدروا يقولوا لنا مونطريو بان ليكواسيون اف دو اكس ايكال 5 ادمي او موان وين سوليسيون في هاد الانترفال ولا بطريقه اخرى تبعوا معايا واخا شوف اش انا نحاول شويه نمثل هادشي اللي عندي هنا صافي دونك عندنا الانترفال شنو هو عندنا الانترفال هو 2 كاط غنحاول غير هادشي اللي قال لي نحاول شويه نمثل شنو واقع تما هذا منحنى غير توضيحي وصافي ماشي دقيق انا دوك اش غناخذوا اشنو الانترفال اللي عندنا 2 كاط ها 2 غنفترضوا صافي ها 2 كاط صافي اشنو هي الصوره تاع 2 اف تاع 2 هي ناقص 4 نفترضوا اف تاع 2 بادي نفترضوا ناقص 4 كاين هنا صافي واخا ما يمكنش المهم اف تاع 4 ناقص هنا هذه هي ناقص 4 وشنو هي اف تاع 4 اف تاع 4 هي 16 نفترضوا بان اف تاع 4 كاينه 16 هنايا نفترضوا غير هذا يفترض غير باش كي دايره
كي دايره لا فونكسيون نمثل المنحنى بالزرق كي دايره لا فونكسيون راه كونتينيو. دونك ملي غنمشي من هنا من هاد النقطه هذه لهاد النقطه هذه ما خصنيش نهز السيلو. علاش؟ لانها مستمره كونتينيو. دونك يقدر المنحنى يكون بحال هكا. المهم هو ما تهزش السيلو. لا فونكسيون ما خصهاش تكون متقطعه. اشنو كتقول لنا؟ اذا غنمشي هذاك الانترفال جوج كات نحاول ندير ليه بحال هكا يبان هذا هو الانترفال جوج كات. هذا هو الانترفال اللي داويين حنا داويين غير في هذا الانترفال هذا جوج كات. مزيان. شنو قالت لنا سميتو بانه فينا هي 5 بانه دونك هنا 16 وهنا شحال ناقص 4. اذا 5 غتكون في شي بلاصه هنايا نفترضوها كاينه هنا. اذا اش كتلاحظوا؟ واش كاين شي عدد اللي غنديروا ليه واش كاين شي عدد محصور بين 2 و 4 اللي غنديروا ليه الصوره وغنلقاو 5 كاين؟ شنو هو غتمشي دير هذا بحال هكا غتمشي ترسم مستقيم كيوازي محور وغادي تسقط. غتمشي لديك النقطه التقاطع وغادي تسقط. اذا هذه هي السي اللي لقينا. اذا راه كاين واحد السي محصور بين 2 و 4 بحيث الصوره تاع السي هنا. شنو هي الصوره تاع السي؟ راه هي 5. مزيان. دابا هادشي كامل بغيت نقول لكم بان السؤال يقدر يطرحوه لنا بطريقه اخرى. اش يقول لك؟ يقول لك مونطري كو سي دو اف. هذا هو السي دو اف، هو اللي بالزرق. سمحوا لي انا الستيلو. يقول لنا مونطريو بان السي دو اف، هذا هو السي دو اف فينا هو اكس كتساوي 5 y كتساوي 5. هو هذا. لاحظوا معايا مشينا الى رسمنا هذا المستقيم هذا. هذا المستقيم شنو المعادله تاعو؟ المعادله تاعو يقدر نسميه دي. المعادله تاعو هي y كتساوي 5. انا اي مستقيم كيوازي محور الافاصيل شنو المعادله تاعو؟ هي y كتساوي داك العدد منين كيمر. هذا y كتساوي 16. هذا y كتساوي شحال؟ y كتساوي 0 صافي. وبالنسبه لهذا هذا المستقيم المعادله تاعو اكس كتساوي 2. هذا مستقيم المعادله تاعو اكس كتساوي 4. علاش؟ لان هذا هو المحور تاع لي زيكس وهذا المحور تاع لي زيكغيك. اذا بطريقه اخرى يقدر يطرحوا لنا السؤال بهذه الطريقه. يقول لك مونطري بان راه il existe واحد سي محصور بين 2 و 4 كيلكو اف دو سي ايكال 5. ولا يقدر يقول لك مونطري بان ليكواسيون اف دو اكس ايكال 5 ادمي او موان اون سوليسيون دون لانترفال جوج كات. ولا يقدروا يطرحوا لنا بطريقه اخرى بطريقه ميبيانيه. داكشي علاش رسمت. يقول لك مونطري كو سي دو اف المنحنى ماشي اف، لا المنحنى تاعها هذا اللي بالزرق راه كوب كيقطع المستقيم لا دروات ديكواسيون y ايكال 5 في لانترفال ابي. اذا هذا تي في اي تقريبا كاين ثلاثه طرق باش يطرح نفس السؤال غير يقدر يطرحها بثلاثه طرق. يقدر يقول لك هذا، يقدر يعطيها لك بليكواسيون، ويقدر يعطيها لك جيومتريكمون ولا ميبيانيا هندسيا. اش يقول لك؟ يقول لك مونطري كو سي دو اف هو هذا راه كوب كيقطع ليكواسيون الا كيقطع لا دروات دي ديكواسيون y ايكال 5 في لانترفال اب. الا رديتو البال هنا راه قطع فين قطعوا في هذه النقطه هذه هي نقطه التقاطع. اذا تي في اي باش جاوب تي في اي يقدر يطرح لك السؤال بشحال من طريقه بثلاثه تاع الطرق. دابا غندوزو الكورولير. انتبهوا معايا. غندوزو دابا الكورولير اهو. كورولير اش كيقول لنا؟ si la fonction f est contenue sur l'intervalle AP. Donc عطاونا f دابا كندوي معكم في كورولير. هاد كورولير ما هو الا كا بارتيكولي، حاله خاصه بالنسبه لا بروبوزيسيون ولا بالنسبه لا تيوري. اشنو قلت بان كورولير راه حاله خاصه بالنسبه لديك التيوريم اللي قبل. اشنو هي الحاله الخاصه؟ هي عطاونا اف. تبعوا معايا خداو اف كونتينيو سير اشنو؟ سير ابي. مزيان.
هاد الشرط راه كاين حتى في البروبوزيسيون، كاين حتى في البروبوزيسيون، هو هذاك سي اف هي اون فونكسيون كونتيني سور لانترفال ا بي، نفس الشرط. اشنو عطاونا هنا؟ يعطاونا تيلكو اف دو ا مضروبه في اف دو بي صغر من صفر. عطاونا اف دو ا فوا اف دو بي صغر من صفر. اشنو ممكن نجبدو من هذا الشيء؟ فوق انا عددين سالب، فوقاش كيكون جداء عددين سالب؟ فوقاش كيكون جداء عددين سالب؟ كيكون جداء عددين سالب الا كان واحد فيهم موجب وواحد سالب. كيكون جداء عددين سالب الا كان فيهم واحد موجب وواحد سالب. دونك هنا كاينين جوج حالات، يقدر يكون اف دو ا هو اللي سالب و اف دو بي هو اللي موجب، ولا يقدر تكون حاله اخرى اللي هي اللي غنديرها بالسرق، يقدر تكون اف دو بي هي اللي سالبه و اف دو ا هي اللي موجب. المهم ما كيهمناش في هادشي، واحد فيهم غيكون موجب وواحد غيكون سالب. اذا اش ممكن نقولوا من هادشي؟ واحد موجب وواحد سالب. اذا كيفاش داير الا كان واحد موجب وواحد سالب؟ كيفاش داير الصفر؟ اذا هذا الشرط هذا اش كيعطينا؟ هذا الشرط يقدر نعبروا عليه بطريقه اخرى، نقولوا بان صفر راه كومبري، غادي يكون كومبري اونتر شنو؟ اونتر اف دو ا و اف دو بي. هنا الجداء تاع اف دو ا مع اف دو بي سالب. اش كيعني؟ كيعني بان هاد اف دو ا و اف دو بي واحد موجب وواحد سالب. اش كيعني واحد موجب وواحد سالب؟ كيعني بان راه صفر بيناتهم. اذا صفر، اذا لو زيرو هنايا راه كومبري محصور بين اونتر اف دو ا و اف دو بي. مزيان. اذا نساو عليا دابا هاد الشرط هذا. اذا هاد الشرط هذا يقدر نعبروا عليه بطريقه اخرى، نقولوا بان صفر راه كومبري اونتر اف دو ا و اف دو بي. شتي هاد صفر هذا غناخذوه هو لامدا. اذا شنو هي العلاقه بين الكوغوليغ و سميتو و لا بروبوزيسيون؟ غير لا بروبوزيسيون عطاونا لامدا كيف ما بغات تكون. بالنسبه للكوغوليغ عطاونا ديك لامدا سموها صفر، حاله خاصه الا كانت لامدا كتساوي صفر. اذا هذا الكوغوليغ هذا راه حاله خاصه بالنسبه للبروبوزيسيون هذه، بالنسبه لهاد لا بروبوزيسيون هذه. غير هنا عطاونا لامدا شحال كيساوي صفر، تما عطاونا لامدا. انا تبعوا معايا هنا شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا بان بوغ توت لامدا، ياك بوغ توت لامدا كومبري اونتر اف دو ا و اف دو بي. هنا عطاونا حاله خاصه، عطاونا الا كان الجداء سالب. اش كيعني الجداء سالب؟ كيعني بان صفر راه كومبري اونتر اف دو ا و اف دو بي. اذا عطاونا حاله خاصه هي تكون الا كانت لامدا كتساوي صفر. اذا اش ممكن نقولوا هنا؟ اذا الور دابري تي في اي اش ممكن نقولوا؟ بانه il existe au moins واحد سي محصور بين ا و بي تلكو اشنو؟ اف دو سي شحال كيساوي لامدا. واشنو هي لامدا؟ هي صفر. هذه يقدر نرجعوا لهادشي اللي قلت هنا، نرجعوا لداكشي اللي قلت هنا. يقدر نقولوا هادشي مزيان، ولا نقدروا نقولوا بان ليكواسيون اف دو اكس ايكالا لامدا. شنو هي اف دو اكس ايكالا لامدا؟ هي زيرو. اذا اف دو اكس ايكالا زيرو اشنو؟ admet au moins une solution فين شنو؟ فلاش من انترفال دون اشنو؟ دون ا بي. اولا يقدروا نقولوا بطريقه اخرى تي في اي، اولا نقدر نقولوا عاوتاني بطريقه اخرى دابري تي في اي. اش ممكن نقولوا؟ ممكن نقولوا بان سي دو اف، اذا سي دو اف كوب كيقطع كوب شنو؟ كوب لا دروات دي ديكواسيون y كتساوي شحال؟ y كتساوي لامدا. وشنو هي لامدا عندنا في هذه الحاله؟ هي زيرو. وشنو هو المستقيم؟ اشنو هو المستقيم ديال المعادله y كتساوي زيرو؟ هو لاكس دي زابسيس، ياك؟ يا غايقول لك لا دروات دي y ايكالا زيرو. وشنو هو لا دروات دي y ايكالا زيرو؟ راه هو محور الافاصيل. اذا سي دو اف خوب لاكس تاع دي زابسيس فاشنو؟ دون ا بي. تما في لاكوغوليغ شنو عطاونا هذه سماوها استعملوا هاد العباره هذه. اذا شنو قالوا لنا تما؟ قالوا لنا الور ليكواسيون اف دو اكس ايكال زيرو ادمي او موان اون سوليسيون في الانترفال ا بي. تبعوا معايا واحد الحاجه نسيتها،
هو في هذا التيوريم تاع التي في شحال عندنا دابا من شرط؟ هو تكون اف كونتينيو وتكون هذيك لامدا تكون محصوره بين اف دو ا و اف دو بي. هنا عطاوها لنا بطريقه اخرى، قالوا لنا بان الجداء سالب. اش كيعني الجداء سالب؟ كيعني بان صفر راه محصور بين اف دو ا و اف دو بي. وشنو هي صفر؟ هي لامدا في هذه الحاله. اذا الشرط الاولاني هو تكون اف كونتينيو، والشرط الثاني هو تكون لامدا محصوره بين اف دو ا و اف دو بي. ومن بعد غنديروا هنايا غنديروا اف دو سي ولا اف دو اكس ولا y كتساوي لامدا. اش كنقولوا؟ اذا شحال عندنا من شرط هنا؟ عندنا جوج. ردوا معايا البال الا زدنا واحد الشرط الثالث، الا زدنا بان اف اشنو قالوا لنا في لاكوغولي؟ قالوا لنا سي دو بلس لا فونكسيون اف اي ستريكتومون مونوتون. دونك الا رجعنا لهنايا تبعوا معايا هنا، الا رجعنا لهنايا ردوا البال معايا دابا هنا كي داير لا فونكسيون من هنا حتى لهنا، من ا حتى لصفر كي داير لا فونكسيون، ولا من ا حتى المهم من ا حتى لهنا كي دايرها كرواسون، ومن هنا حتى لهنا كي دايره في هذا الانترفال هذا دي كرواسون، ومن بعد في هذا الانترفال كي دايره كرواسون عاوتاني. دونك كرواسون دي كرواسون كرواسون. دونك هو ستريكتومون مونوتون. لا اذا الشرط شنو هو؟ الا كانت ديك لا فونكسيون، الا مشينا لهذا الشرط هذا، الا كانت اف كونتينيو على ا بي، وإلا كان لامدا كومبري اونتر اف دو ا و اف دو بي، الا زدنا واحد الشرط اخر، الشرط الثالث اشنو هو الا كانت اف ستريكتومون مونوتون. شنو هي ستريكتومون مونوتون؟ هو ستريكتومون كرواسونت ولا ستريكتومون دو كرواسونت. الا كانت اف ستريكتومون كرواسونت ولا ستريكتومون دي كرواسونت بمعنى اخر ستريكتومون مونوتون، كتجي لهنايا كيبقى كلشي هادشي غير كتجي كيولي حل واحد. اذا غيولي عندنا هنايا il existe un unique si appartient à AB. من اخر هنايا غتولي ادمي ماشي او موا، ادمي اشنو غنقولوا بانها ادمي يونيك سوليسيون في داك الانترفال ا بي. دونك اشنو الا كانوا جوج شروط لا كونتينيتي وتكون لامدا كومبري اونتر اف دو ا و اف دو بي، الا زدنا الشرط تاع ستريكتومون مونوتون. ردوا بالك معايا علاش قلت هنا سي واحد سي جوج سي ثلاثه؟ لان لا فونكسيون راها مشات وطلعات وجات. داكشي علاش هنا شوفوا هنا شحال من مره سي دو اف قطع هذا المستقيم هذا، قطعوه هنا في هذه النقطه وفي هذه النقطه وفي هذه النقطه. علاش؟ لان هنا كانت كرواسون دي كرواسون ومشات عاوتاني كرواسون. ولكن نفترضوا معايا المنحنى كون مشى نيشان المنحنى بحال هكا، كون مشى نيشان من هنا لهنا. اذا شحال من مره كيقطع هذا المستقيم هنا؟ كيقطعوا مره واحده. داكشي علاش هذا الحل هذا السي هذا غيكون اونيك، غيكون واحد. اذا نعاود التيوريم تاع دي فالور انترميديير، الا قال لك مونطري بانه il existe une unique سي ولا ليكواسيون ادمي يونيك سوليسيون، اشنو خصك تزيد على جوج الشروط هادو؟ خصك تزيد تمونطري بان اف راها ستريكتومون مونوتون. بمعنى اخر خصها تكون ستريكتومون كرواسونت ولا ستريكتومون دي كرواسونت. وندوز لابليكاسيون. شنو غنديرو؟ نبداو بالسؤال الاولاني. اذا قالوا لنا في السؤال الاولاني montrer que chacune des équations suivantes admet au moins une solution dans l'intervalle i. اذا نبداو ب A. اذا montrons que l'équation شنو هي l'équation؟ هي 8x à la puissance 3 moins 6x moins 1 égale à 0. هذه équation admis شنو؟ au moins une solution dans l'intervalle i. donc شنو هو الانترفال i في هذه الحاله؟ هو i كيساوي 0 مزيان. دوكا شنو غنستعملو تي في. اذا نمشيو نجمعوا الشروط. قالوا لنا هنا او موان، دوك واش غنديرو ستركتومون مونوتون؟ لا، كون قالوا لنا يونيك سوليسيون تما خصنا نيطابليو كو اف
ستريكتومون كرواسون ولا ستريكتومون ديكرواسون. دابا قالوا لنا او موا دوك غنشوفوا غير الشرط تاع لا كونتينيويتي والشرط تاع اشنو هي لامدا. عندنا في هذه الحاله عندنا اف دو شي حاجه كتساوي صفر، اذا شنو هي لامدا؟ هي صفر. اذا خصنا نمونطريو بان صفر راه كومبري اونتر كينتمي للمجال اف تاع صفر اف تاع واحد اف دو ا اف دو بي. اذا نبداو بالشرط الاولاني. اذا اون واخا قبل ما ندير هادشي، اذا اون بوز خصنا شي دايره نخدموا عليها. اذا غنمشي لهادي كامله حتى هذه هي دايره. اذا اون بوز اف دو اكس كتساوي شنو؟ 8 اكس على بيسونس 3 ناقص 6 اكس ناقص 1. اذا خصنا نمونطريو دابا، خصنا نمونطريو هاد العباد. انا اف دو اكس ايكال 0، دونك عندنا لامدا هي 0، عندنا لامدا هي 0 و اف دو اكس راه عندنا شحال كتساوي، وعندنا لانترفال ا بي شنو هو؟ عندنا لانترفال ا بي هو لانترفال فيرمي 0 0 1. اذا قلنا اف، اذا اول حاجه خصنا نمونطريو بان اف راه كونتينيو على هذا الانترفال. اذا قلنا اف اي كونتينيو سور لانترفال 0 1 اللي هو اي. علاش؟ كار اف est une fonction polynôme نقدر نزيدو دو دوغري 3 est une fonction مالها بولينوميال. ماشي دوك حنا سالينا مع الشرط تاع لا كونتينيوتي. اشنو بقى لنا؟ اشنو هي عندنا لامدا؟ انا عندنا اف دو اكس كتساوي صفر، اذا عندنا لامدا هي صفر صافي. عندنا لامدا في هذه الحاله هي صفر. كون عطاو لنا هنا كتساوي واحد، كون عطاونا كتساوي واحد، واخا تبعوا معايا هنا، كون عطاونا هنا كتساوي واحد غير نفترضوا. عندك جوج طرق، يا غتاخذ هذه كامله، واخا نفترضوا معايا كون عطاونا هذه، تبعوا معايا واحد شويه هكاكم. هادشي راه ساهل، نفترضوا كون عطاونا 6 صافي. باش تجاوب على هذا السؤال عندك جوج طرق، يا غتاخذ هذه كامله هي اف دو اكس، غتاخذ هذه كامله هي اف دو اكس وغتاخذ لامدا هو 6، اذا غتاخذ لامدا هو 6. ولا عندك طريقه اخرى، اشنا هي غتهز هاد 6 وغترجع لهاد الجي، غتولي ناقص 1 ناقص 6، بمعنى اخرى تولي ناقص 7. اذا غتولي اف دو اكس هي شنو؟ هي 8 اكس اس 3 ناقص 6 اكس ناقص 7. راه رجعتي انا ملي غترجع 6 لهاد الجي غتولي ناقص 6، غتولي ناقص 1 ناقص 6 اللي هي ناقص 7. اذا غتولي اف دو اكس هي هادشي كامل ناقص 7. وشحال غتولي لامدا؟ غتولي هي صفر. اذا عندك جوج طرق باش تجاوب، يا غتخلي ديك 6 وغتاخذ لامدا هي 6 وغتخدم هذه هي اف دو اكس، اولا غتاخذ اف دو اكس شنو هي 8 اكس اس 3 ناقص 6 اكس ناقص 7 وغتاخذ لامدا هي صفر. علاش؟ لان ملي غتاخذ 6 لهاد الجي، انا ملي غتاخذ 6 لهاد الجي غتولي هنا صفر وغتولي هنا ناقص 7. اذا غتاخذ هي اف دو اكس وشنو هي لامدا هي صفر. غير خصك تمونطري بان ديك لامدا تكون صفر ولا 20 ولا 40، المهم هذيك لامدا اللي خديتي انت خصها تكون كتنتمي لاف تاع صفر اف تاع واحد صافي. دابا حنا عندنا لامدا في هذه الحاله هي صفر، خدينا اف دو اكس هي هذه. اذا الا خديتي اف دو اكس هي هذه، اشنو كاين؟ اف دو اكس اشنو كتساوي هنايا؟ كتساوي صفر. اذا عندك لامدا هي صفر، غتخدم بلامدا هي صفر. اذا كار اف ايت فونكسيون بولينوميال. اذا غنمشيو نكالكوليو اف تاع صفر، قلنا اف تاع 0 يلا فيما لقيت اكس غنعوضها بزيرو، دوكا تعطينا هنا 0 وهنا 0 تبقى لنا ناقص 1. اي اف تاع 1 نحاول نسربي شي شويه، اف تاع 1 فيما لقيتي اكس تعوضها بواحد تعطيك 8 ناقص 6 اللي هي 6 ناقص 1 اللي هي 5 صافي. اذا اش كتلاحظوا هنايا؟ اشنو هو لامدا عندنا هي صفر. اذا خصنا نمونطريو بان خصنا نفيريفيو بان صفر راه كاين في هذا كومبري بين ناقص 1 وناقص 5. قلنا صفر ابارتيان راه كومبري بين شنو؟ محصور بين ناقص 1 و5. ناقص 1 و5. وشنو هي ناقص 1؟ هي اف تاع صفر. وشنو هي 5؟ هي اف تاع 1. واش بصح صفر محصور بين ناقص 1 و5؟ اي راه صفر راه كاين بين ناقص 1 و5. اذا صفر راه كاين في هذا الانترفال. معنى اخر اشنو بينا دابا؟ بينا بان لامدا اللي هي صفر عندنا في هذه الحاله، بينا بان لامدا راه كومبري اونتر اف دو ا اف دو بي. اذا الور دابري تي في اي الور
دابري اشنو تيوريم دي فالور انترميديير. هنا بالضبط استعملت الكوغولير صافي. علاش؟ لان عندي لامدا هي صفر. اذا الور دابري تي في اي اشنو غنقولوا؟ il existe au moins. يا غنقول il existe au moins ولا نرجعوا لهم بالطريقه اللي عطاونا. اشنو الور دابري تي في اي اشنو ليكواسيون؟ اشنو هي ليكواسيون؟ هي 8 اكس لا بيسونس 3 ناقص 6 اكس ناقص 1 ايكالا لامدا ايكالا 0. اشنو ادمي اشنو او موان. علاش او موان؟ لانني ما درتش ستريكتومون كرواسونت ولا ديكرواسونت. كون كانت لا فونكسيون اف ستريكتومون كرواسونت ولا ستريكتومون ديكرواسونت غنقولوا بان ايو il existe une unique غيكون حل واحد. دابا علاش قلنا او موان؟ يقدر يكونوا بزاف. علاش؟ لان ما فيريفيناش واش ستريكتومون كرواسونت ولا لا. اذا il existe ادمي او موان اشنو une solution اشنو دون لانترفال اللي عطاونا اللي هو 0 1. خدمو بي بنفس الطريقة مونطرون كو ليكواسيون. شنو هي ليكواسيون؟ هي جوج كوس اكس موان اكس ايكالا 0. دونك صافي باينه. ها هي اف دو اكس وها هي لامدا هي 0. كون عطاونا هنا واحد، كون عطاونا نفترضوا كون عطاونا واحد غتاخد هذه هي اف لي اكس وعندك لامدا هي واحد صافي بلا ما دونك هادشي ساهل هادشي. اذا مونطري كو ليكواسيون غير رد البال عطاك تما ليكواسيون ولا il existe ولا شي حاجه هكا. شوف واش كاينه اونيك ولا لا. كاينه اونيك خصك تزيد تمونطري بان ديك اف دو اكس اللي اختاريتي انت هذاك الشيء اللي حطيتيه هو اف دو اكس. خصك تزيد تمونطري بانها ستريكتومون كرواسونت ولا ستريكتومون ديكرواسونت صافي. ليكواسيون شنو ادمي شنو او موان une solution dans شنو هو الانترفال اللي عطاونا هنا؟ سماوه اي هو الانترفال 0 بي. يلا اون بوز نوضعو اف دو اكس هي هادي في المثل هي جوج كوس اكس ناقص اكس. اذا غنمونطرو بان اف دو اكس ايكالا 0 اف دو اكس ايكالا 0. دونك لامدا عندنا في هذه الحاله هي 0. اذا اش خصنا نمونطرو دابا؟ اذا شنو هما الشروط؟ قالوا لنا او موان دونك عندنا الشروط. كون قالوا لنا يونيك غيكون عندنا ثلاثه الشروط. لا كونتينيتي وتكون لامدا محصوره بين اف تاع 0 و اف تاع بي. كون قالوا لنا يونيك خصنا نمشيو نشوفوا هاد لا فونكسيون هادي خصها تكون ستريكتومون كرواسونت على هاد الانترفال ولا تكون ستريكتومون ديكرواسونت. دابا قالوا لنا غير او موان دونك عندنا غير جوج شروط هما بحال هنا لا كونتينيتي وخصنا هاد الشرط هذا. دونك خصنا نمونطريو بان هادي راها كونتينيو على هاد الانترفال هذا. اذا نتبعوا معنا هنايا. شوف شنو غندير. شحال عندنا من فونكسيون هنا؟ نقدر نقولوا بان عندنا تما ثلاثه. عندنا الاولى هي الكوس ومن بعد غنضربوها في جوج ومن بعد غنقصوا منها اكس. اذا غناخذ هنا هذا غير لا كونتينيتي صافي. قلنا شنو غناخذ لا فونكسيون اللي كتحول لنا اكس لكوس تاع اكس. مال هذا لا فونكسيون هذه اي خلاص. تبقى معايا غنرجعوا دابا لواحد الحاجه هنايا. تبقى معايا شوفوا معايا في ليكزومبل 4. اشنو قالوا لنا في ليكزومبل 4؟ بان لا فونكسيون كوس ولا فونكسيون سينوس كي دايرين سون كونتينيو على ار صافي. سون كونتينيو على ار مزيان. هنا ملي تكون شي فونكسيون كونتينيو على ار هنا ملي تكون عندنا شي فونكسيون كونتينيو على واحد لانترفال. دابا لانترفال عندنا تما هي ار موال انفيني بلس انفيني لانترفال اوفير. ملي تكون شي فونكسيون كونتينيو على واحد لانترفال نسمي صافي هاد لانترفال هذا صافي
هاد لانترفال. لانترفال عندنا في هاد الحاله هي ار كامله من مولا فين بلس انفيني. ملي تكون شي فونكسيون كونتيني على واحد لانترفال بحال دابا هذا، راه غادي تكون كونتيني على اي انترفال صغير داخل هاد لانترفال الكبير. ما عرفتش وصلتكم الفكره ولا لا. الا كانت عندنا شي فونكسيون في المثال كونتيني على هاد لانترفال اللي بالاحمر من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا، الا كانت كونتيني على هاد لانترفال راه غادي تكون كونتيني على اي انترفال، غير خص يكون داخل في داك لانترفال. بحال دابا هاد لانترفال هذا راه داخل وسط من هنا حتى لهنا. اذا شنو عندنا دابا؟ عندنا هنا لا فونكسيون كوس راها كونتيني على ار كامله، كونتيني على ار كامله، كلشي على ار كامله. اذا غادي تكون كونتيني على اي انترفال خديتيه. علاش؟ لان غادي تلقى داك الانترفال بحال دابا الانترفال فين هي صفر بي، الانترفال صفر بي راه كاين وسط ار. اذا بما انها كونتيني على ار غتكون كونتيني على اي انترفال كيف ما بغا يكون، غير خص يكون ضمن ار. اذا هذا الشيء عشرح. نرجع. اذا قلنا لا فونكسيون كوس، لا فونكسيون اللي كتحول لنا اكس الكوس دو اكس اي كونتيني سور 0 بي. علاش كونتيني على الانترفال 0 بي؟ لان هذا الانترفال هذا راه كاين وسط ار. الا رديتو معايا البال في ليكزومبل 4 مزيان. غنرجعو دابا لابليكاسيون تاعنا مزيان. الوغ انتبهوا معايا هنايا، غنرجعو هنا. تبعوا معايا دابا الكوس كي دايره. حنا شنو عندنا هنا؟ ما عندناش لا فونكسيون كوس، عندنا لا فونكسيون كوس مضروبه في جوج. تبعوا معايا في هاد لا بروبوزيسيون. اش كتقول لنا لا بروبوزيسيون 1؟ شنو كتقول لنا؟ بانه الا كانت واحد الاف كونتيني على واحد لانترفال، صافي. الا مشيتي لديك الاف وضربتيها في شي عدد، دابا شنو درنا الفا مضروبه في اف كي دايره. هادو كاملين حنا محتاجين دابا غير لهاد. اذا كي دايره هادي راها كونتيني على اي. شنو كتقول لنا هاد البروبوزيسيون هادي؟ كتقول لنا بانه الا كانت شي فونكسيون كونتيني على واحد لانترفال، الا هزيتي ديك الفونكسيون وضربتيها في شي عدد كتبقى كونتيني على داك لانترفال. دونك شنو عندنا هنا؟ عندنا حنا دابا عندنا هاد لا فونكسيون كوس كي دايره كونتيني على لانترفال. دونك شوف اش غندير، دونك الوغ شوف اش غندير لهاد لا فونكسيون، غادي نضربها في جوج. عندي دابا ديك لامدا اللي كي هذيك الفا، خديت الفا هي جوج. اشنو قالوا لنا تما؟ ان الفا كي داير هنا الفا هنا ان ريال. دابا عندي الفا في هذه الحاله هي جوج. اذا الا كانت شي فونكسيون كونتيني على واحد لانترفال، الا هزيتي ديك الفونكسيون وضربتيها في شي عدد كتبقى كونتيني. علاش ضربتها في جوج؟ لان عندي هنا جوج. دونك الور هذه مالها اي كونتيني، كتبقى كونتيني على داك لانترفال اي. لانترفال اي عندنا في هذه الحاله هي 0 بي. دابا سالينا مع هادي. شنو بقى لنا؟ بقى لنا هادي. اذا لا فونكسيون اكس اللي كتحول اكس لاكس مال هادي. شوفوا هادي اشنو هي هادي؟ نساو هادي، هذا عاطر مي صافي. هادي لا فونكسيون اشنو كدير؟ هاد لا فونكسيون ما سميتهاش، ما عطيتها لا اف لا جي لا والو. هاد لا فونكسيون واش كدير؟ كتحول لنا اكس لاكس. هاد لا فونكسيون واش كدير هنا؟ كتهز اكس كدير ليه الكوس وكتضربو في جوج. وهاد لا فونكسيون واش كدير؟ كدير غير الكوس دو اكس. لا فونكسيون في هاد الحاله هي كوس دو اكس. هاد لا فونكسيون اللي كتحول لنا اكس لاكس كي دايره شوفوا هنا نساو لي ديك اكس هادي ديما كنديروها. هادي كي دايره بولينوم دو دوغري 1. اذا ها اي قلنا هادي ايتيون اي كونتينيو شنو سور 0 بي. علاش؟ لانها فونكسيون. علاش؟ كار الي كندوي على هادي ايتي اي الي شنو اون فونكسيون بولينوميال. مزيان. دابا عندنا هادي كونتينيو وعندنا هادي كونتينيو. شوفوا هنا نساو لي ديك اكس هادي ديما كنديروها، هذيك غير الرمز باش نقولوا راه فونكسيون هذيك ماشي عادي. نساو هاد اللعيبه هادي كتقول لك راه اف اي اكس كتحول لنا اف دو اكس. اذا شنو هي اف دو اكس؟ هو هادشي اللي كاين هنا. هنا اشنو كتعطينا؟ غير ما كنسميوش ديك لا فونكسيون، ما كنسميوها لا اف لا، المهم فونكسيون. كي داير هاد لا فونكسيون هادي قلنا كونتينيو، وكي داير هادي كونتينيو. وعندنا لا بروبريتي شنو كاين هنا؟
كاين هنا لا سوم ياك، هنا راه غير نسيت، راه يقدر هنا دير بليس، يقدر دير موان، صافي. نقدروا هنا نديرو بليس، نقدروا هنا نديرو موان، صافي. فهاد البليس هادي حتى الا درنا موان كتكون كتبقى صحيحه. دونك الا عندك جوج تاع لي فونكسيون كونتينيو، الفرق تاعهم ولا المجموع تاعهم كيكون كونتينيو. هنا شنو عندنا الفرق. دونك اي اون الور لا فونكسيون اللي كتحولنا اكس لشنو لجوج كوس اكس. دابا غندير هادي ناقص هادي، ناقص اكس كيدير هادي اي كونتينيو سور 0 بي. هادي علاش جمعت هادي وهادي ودرت لهم الفرق؟ على حساب ديك لا بروبريتي، هذيك لا بروبوزيسيون واحد كتقول لنا بلا بروبوزيسيون واحد. الا عندك جوج تاع لي فونكسيون كونتينيو على واحد الانترفال، الفرق تاعهم ولا المجموع تاعهم ولا الجداء تاعهم كيبقى كونتينيو على داك الانترفال. نرجعوا دابا لابليكاسيون تاعنا مزيان. دونك واشنا هي هادي؟ راه هي اف. دونك اف اي كونتينيو سور شنو 0. دوكا الله سالينا مع الشرط تاع الكونتينيويتي. شنو بقى لنا دابا؟ شنو هي لامدا عندنا؟ هي 0. اذا غنحاولوا نمونطريو بان 0 راه كاين في اف تاع 0 اف تاع بي. دوكا غنمشيو نحسبوا اف تاع 0. يلا شنو عطاتنا؟ هي جوج كوس 0 ناقص 0. اشنو هي كوس 0؟ كوس 0 هي 1. دوكا عطاتنا هي جوج 1 ناقص 0 اللي هي جوج. غنمشيو نحسبوا اف تاع بي. عطاتنا هي جوج كوس بي ناقص بي. تبعوا معايا اشنو هي كوس بي؟ كوس بي هي ناقص 1. ناقص 1 في جوج هي ناقص جوج ناقص بي. انتو باش غندير هنا عندي ناقص غنعمل بها. عطاتنا هي جوج زائد بي. دونك اشنو فين هو الصغير هنا وفين هو الكبير؟ هذا هو الصغير، هذا سالب وهذا موجب. اذا الزيرو راه كاين بيناتهم. علاش؟ لان زيرو هذا سالب وهذا موجب. اذا واش الصفر كومبري اونتر هاد جوج تاع الاعداد هادو؟ اذا دونك صفر ابارتيان لشنو؟ ناقص جوج زائد بي. هذا هو البور الاولاني تاع الانترفال، والبور الثاني هو جوج. وشنو هو هاد الانترفال هذا؟ اشنو هي ناقص؟ اشنو هي؟ راه هي اف تاع بي. وشنو هي جوج؟ راه هي اف تاع صفر. اذا شنو لقينا هنا؟ لقينا بان ديك لامدا اللي عندنا لامدا صفر عندنا في هذه الحاله اشنو؟ راها كومبري اونتر اف تاع ا واف تاع بي. عندنا اف تاع ا هي صفر، اف تاع صفر، وعندنا اف تاع بي هي اف تاع بي. دونك راه صفر كومبري بيناتهم. الور دابري تي في اي، الور دابري تيوريم دي فالور انترميديير اشنو؟ ليكواسيون. اشنو هي ليكواسيون؟ هي اف دو اكس ايكال 0. وشنو هي اف دو اكس عندنا في هذه الحاله؟ اف دو اكس هي هادي جوج كوس اكس ناقص اكس. دونك جوج كوس اكس ناقص اكس ايكال 0. اشنو؟ ادمي او موان. علاش درت او موان؟ لان ما فيريفيناش واش لا فونكسيون ستريكتومون كرواسون ولا ستريكتومون ديكرواسون. دونك او موان يقدر يكون حل، يقدر يكونوا بزاف. فوقاش غنقول بانه راه كاين حل واحد؟ الا مونطرينا، الا زدنا على دوك الشروط، هاد جوج الشروط هادو، الا زدنا على جوج الشروط تاع لا كونتينيويتي و صفر ابارتي لهاد الانترفال هذا، الا زدنا اف ستريكتومون كرواسون ولا ستريكتومون ديكرواسون، عاد غنقول il existe une unique solution. دابا غنقول او موان يقدر يكون واحد، يقدر يكون بزاف، الله اعلم. المهم على الاقل راه كاين واحد au moins une solution dans l'intervalle اللي عندنا تما هي 0 بي. نحاول نوقف هنا. لا فيديو الجاي ان شاء الله نحاول نكمل ديك بتيت سي و دي وندوز للسؤال الثاني والسؤال الثالث. الا عجبك هادشي اللي كندير ما تنساش دير جيم لا فيديو، بارطاجي مع صحابك، وما تنساش ما تبخلش عنا بالاشتراك في القناه تشجيعا لنا على الاستمرار وبذل مزيدا من المجهود.